que vous êtes c'est bon c'est bon. فهمت ان بوان دو في ليدر دي بونيون معناتها تكون حاجه معناتها ما يصيرش عندك انفلونس انا ميساج نعديه انا معناتها ميساج نعديه معك خويا. انا بصراحه بنقول لك حاجه، انا حضوري هنا انا جيت باش نفهم الثوره ونحب نمشي لكل بلاصه فيها تظاهره، نحب ندخل فيها باش نجم نفهم العباد شو تقول، نحب نفهم الثوره، نحب نفهم المركبات بتاعها، نحب نفهم الابعاد بتاعها، على خاطر الثوره اتعملت باش كل واحد يعطي رايه، مش الناس الكل يقولوا كلمه واحده، مش الناس هذوما تقول كلمتهم، الناس الاخرين يقولوا كلمتهم، مي دون ان ديالوج باسيفيك، دون ان ديالوج معناتها دون ان ديالوج معناتها qui se donne comme objectif un objectif efficace et utile et rentable et promoteur للبلاد نتاعنا، باش نمنعوا من الفوضى اللي احنا فيها. احنا لو جران سلوغان اللي باش نقولوه تويكا الفوضى ديجاج، احنا باش نقولوا الفوضى ديجاج، تاخذوها بعد هذا الاختار الكبير. حاجه نزل السؤال خاطر اليوم في تونس فما une certaine amalgame, il y a eu une grande manipulation. Comme une grande part de vérité, d'accord, comme une grande manipulation, comme une grande part de vérité في اللي صار سواء في المنزل لنا ولا واضح. انا مشيت للسؤال لي زيكزيجونس اليوم نتاع تونس اليوم شنو هو لي بريوريتي نتاعنا وشنو هو لي زيكزيجونس نتاعنا. فما شكون يقول لك نحكيو كان سياسه ما فما كان سياسه داكور، وهذا الشيء ظاهر في تونس في فيسبوك فما 12 مليون دو بوليتيشيان d'accord. Pourquoi est-ce qu'on parle de des exigences de l'Union comme sécurité, comme économie politique, ça doit être en parallèle. Oui. Je n'ai pas mis tout. Oui. Je n'ai pas dit. Et culturel. Exactement. Pour moi, je mets sécurité et liberté pour moi sont indissociables. Je ne peux pas être libre si je ne me sens pas en sécurité. Et je ne peux pas être en sécurité si j'ai peur de dire ce que je pense. Donc ma liberté de penser a besoin que je me trouve en sécurité. Et ma sécurité a un sens. على الأقل باش نحس بروحي عبد كالبشر أني كي نتكلم ما نبداش خايف. Les deux sont pour moi indissociables. Et qui dit liberté dit un respect de l'autre. خاطر ثم تجاوزات في حق الحرية تعملت في dernier temps. ثم تجاوزات عملت في حق الحرية باسم حرية التعبير. علاش حبيبي العزيز؟ خاطر قعدنا سنوات وعشرات السنين نعيشوا بلاش حرية. احنا ما عندناش ثقافة الحرية اخويا العزيز. وقت اللي تجيني الحرية وتعطيني الكلمة أول حاجة نطكيك أنت تعطيني الحرية أول حاجة نطكيك أنت، أول حاجة نقول لك تقعش أنت تعطيني الحرية أول حاجة ساعة نطيحك ونهدمك تو سامبلومون. بوركوا؟ على خاطر الحرية سي ان ايتا ديسبري. الايتا ديسبري هذا إذا ما عندناش بابا العزيز، إذا ما تربيناش بيه، إذا ما تعودناش عليه، إذا ما قريناش في الممارسة نتاعنا في حيلاتنا، في حتى حيلاتنا ما عندناش حرية التعبير في حيلاتنا. احنا غدوة وقت اللي تجينا فرصة كما جاتنا تويك الثورة تقروها بعضها وتولي فوضى. كيفاش الحرية مش ندافعوا عليها وقت اللي نحرقوا في المعامل؟ كيفاش الحرية ندافعوا عليها وقت اللي نحرقوا بالحوانت ونحرقوا بالكرام؟ الكلمة يلزمها تتقال للشباب نتاعنا اخويا العزيز. قول ايش تحب، لكن راك تويكا ما زلت ما تعرفش بالضبط تقول ايش تحب. هو انا في تجربتي في عمري ما زلت ما نعرفش نتكلم. هذاك علاش خويا في الكينيرير تاعي عملت مسرحية نعبر ولا ما نعبرش. مشكلة الثقافة ثقافة الحرية، ثقافة التعبير ما عندناش، ما نكتبوهاش. دونك سو كي في كو بارتو اللي يجي باش يتكلم اون بلوس واحد يطالب الحرية وما يخليش الاخر يتكلم اكثر من هكا، يطالب الحرية وما يحبش يشد الصف، يطالب الحرية ويقول له اخرج، يطالب بالحرية ويجي الواحد يقول له البعيدة فهمت ولا اسقط باش ما نقولش كلمة اخرى. هذا الخطر الكبير. حاجة اخرى نحب نحكي فيها معك بن علي شنو دمر بن علي؟ Il a détruit les institutions sociales نتاع المجتمع. Et les structures mentales. Exactement. Il a détruit la famille. Oui. Il a détruit l'école, l'université. Oui. Pour ça اليوم عندنا des jeunes qui sont marginalisés qui n'ont pas de conscience. Oui. Il a détruit شنو il a détruit la police. Oui. Avec la corruption. Oui. Oui. أنا نحب خلال كنت الميساج اللي توجهوا les jeunes tunisiens الكل. Oui. تقول لهم les jeunes tunisiens qui sont quelque part dans le flou. Oui.
خاطر لي جون تونيزيان اليوم تقول له كلمه وغدوه تقول له كلمه باسكو نجو سور لي زيدي اون جو سور لي مون جو سور لي بيولوجي ça devient très sérieux. Facebook كيما حررنا Facebook c'est aussi un moyen de manipulation. Parce que derrière Facebook il y a des cellules com qui travaillent sur les pages, qui travaillent sur la manipulation. Les jeunes tunisiens qui ont la responsabilité, qui sont la liberté اليوم تقول لهم انا نقول لهم خويا العزيز هذه فرصه باش تتكلم حريه، هذه فرصه باش تتعلم الحريه، راهي مازالت ما عندكش الحريه، مش انت تقول ايش تحب معناها سيء انت ليبر، خاطر ما يكفيش انك تكون حر في التعبير، لازم تكون متحرر في مخك، ما يكفيش انك تقول لفلان ما عادش نحب نشوفك، حتى اذا في كلمه كلمتين فهمت لا معناها هذه احنا الحكومه. انا واحد من الناس جو سوي بور ان القيام خويا العزيز بان الثوره يجب تستحمل نعطيك انا كلمتين تاعي انا جو سوي بور كي فو بروتيجي لا ريفوليسيون ما فيش كلام، لكن البروتيكسيون تاع لا ريفوليسيون هي حمايه البلاد، حمايه اقتصاد البلاد. الثوره ما تنجمش تحميها الا ما تحميش اقتصاد الشعب، الثوره ما تنجمش تحميها الا ما تحميش مصالح الشعب، الثوره ما تنجمش تحميها. يعني شو نقول للشباب انا شو نقول؟ قول ايش تحب، اما عايش شويه تعلم تواضع شويه. كما المره الاخرى نسمعوا في واحد يقول معناتها الاعدام معناتها معقول هذا؟ خلينا نكمل. معلش انت تكلمت في التلفزه احنا بعض قلتوا علاش خلينا نكمل. لا انا مش قصدي الديمقراطيه والحريه خليه يقول لي تمشي للتلفزه دي ليه نعرف انا نعرف في بالي نعرف او مثلا هذا معروف السيد هذا جاء باش يقول لي مثلا كما مره الاخرى جاني واحد قال نعرف عايش خويا نعرفوا بالتمثيل ونعرفوا العباد هذوما جا قال لك خنتنا شو خنتنا ايش خنتك كما شنو شيء شو عندنا علاقات خاصة احنا شو خلصنا ليه هذه ثقافة الحرية هذه هكا العباد تتكلم بحرية مش تتكلم بالمنطق هذا. نختار الكبير خويا العزيز انا نقول للطلبة تحبوا تبطلوا قرايتكم ما تحبوا تنجحوا قرايتكم، انا باش نقول باتكم واماتكم تحبوا تجيب لكم باش تاكلوا باش تشربوا ولا لا؟ اذا ما تحبوش براو داروا كسروا هذا خطر كبير وما تسمعوش كلام وما همش الكل. ثم ناس يعتصموا بشرعيه ونحترموهم ونقدروهم، ثم ناس يتظاهروا بشرعيه ونحترموهم ونقدروهم، اما il faut faire attention pour ne pas se laisser manipuler. الاحتواء من طرف برشا ناس عندهم مرابيح في الحكايه باش تدخل بعضها ما تخليوهمش. نزيدوا نردوا بالنا على وليداتنا ونردوا بالنا على بلادنا. راهي الثوره هذه معناها ما يلزمش تفلت علينا، والحريه والتنفيذ هذه للعالم الكل ويحكي عليها معناتها ما يلزمش تفلت علينا. نردوا بالنا باش نحميوا بعضنا. خبيث حاجه برك نحب نقولها قبل ما نوفى شويه العزيز. ثم لاحظتوا اللي في لي ديبا نتاع التلفزات الكل وفي الاذاعات الكل يجيوا السياسيين والحقوقيين ولا واحد منهم يتكلم عن الثقافه يا ناس، وكأن ما كان يحدث قبل 14 جانفي ما كانش يمكن يكون اذا ما اعتمدش على ثقافه يبنش تخدير خدر العباد بالكوره. البلاصه هذه كانت فهمت لا معناتها يقع فيها الحرق ويقع فيها الضرب ويقع فيها موقعه على خاطر الشعب والشباب بالخصوص وقع تهميش وقع اقصاؤه من الثقافه الواعيه خويا، وقع تهميش واقصاؤه من ثقافه التحرك. المخرج الوحيد القادرة الثقافه هي الوحيده القادره ان تخلق ليكيليبر ما بين الاجيال ما بين المواطن والشعب. الثقافه الباهيه، الثقافه الفاعله، الثقافه اللي تخليك تفهم، الثقافه اللي يجي واحد يقول لك اجي معايا باش تقول شعار من الشعارات كله ساعه قبل كل شيء علاش تسألوا واقنعني، واذا ما قنعتنيش يقول لك في الامان. الذنب ديما خويا، يا ريت ان شاء الله تكثر اللقاءات هذه ان شاء الله كل يوم لهنا، ان شاء الله تكثر اللقاءات هذه ونمشيو للجامعه ونتقابلوا في الجامعه ونتحدثوا مع الطلبه. هذاك هيجينا
انا نهار الخميس الجاي عندي موعد في الجامعه بتاع بنو شرف باش نحكيوا على الثقافه ما بعد الثوره، وباش نتحصلوا على الاعلام ما بعد الثوره، وباش نتحصلوا على ثقافه الحريه. راي ثقافه الحريه راوه معناها اشوف خويا يعني حريه التعبير، يعني حريه التعبير ما تسمى حريه الا خاطرني نحترمك. وقت اللي ما نحترمكش وقتها ما ثماش حريه. وقت اللي ما نحترمكش وقتها ما ثماش حريه. اذا ثم حريه في مخي نحترمك، خاطر الحريه تفرض عليا اني نقدرك ونحترمك حتى ولو ماكش معايا، حتى ولو ماكش موافقني. باش توافق فيا اذا انت ماكش قابل حبيبي. مهم جدا جدا جدا. يلزم يتقرر هذه راهو تربية 50 سنة. نعم تربية 50 سنة هذه. دونك معناها لازم تتقرر الحكاية هذه. ماهيش نزوروا لوندومان تحبوا يتعلموا الحرية ديريكت راهو. خاطر اللي ظاهر توا في لي زيميسيون تيليفيزيون واللي صاير مثلا اللي قاعدين نشوفوا فيه توانسه الكل، اللي فما برشا اللي مسمين لي مونور دو بارتي بوليتيك في تونس وما عارفين الاسامي، اللي هما باسم النضال نتاعهم خاطر عمل 10 سنين حبس ولا خاطر عمل 10 سنين حبس ولا 5 سنين، مع كل احترامي ليهم il se trouve اليوم la légitimité اللي هو il doit avoir une position une place quelque part dans le gouvernement. نحب نسأل أنا كمواطن تونسي هل أنه هذه هي الشرعية؟ لأنه هذه هي الليبرتية؟ لأنه هذه ثم منها الشرعية نتاعو ما تنجم تكون إلا كيف يحترم معناتها أهداف الثورة. الشرعية نتاعو ما تنجم تكون إلا كيف يحترم أهداف الثورة. جاوب على سؤالي. أولا العباد هذوما اللي دخلوا الحبس على خاطر آرائهم يستحقوا منا إخبار وتقدير ونعتزوا بحضورهم معنا، خاطر قبل كانوا ساكن تحت السرية وكلاو نحترموهم ونقدروهم، يعني ما فيش نقاش بدون استثناء مهما كان انتماءاتهم السياسية نحترموهم ونقدروهم خاطر ناضوا قولوا على الاخوان الشيوعي إعلاء كلمة الحق ومعناتها قبلوا باش يضحيوا بحياتهم ودخلوا للحبوسات سنوات وسنوات. لكن الشرعية نتاعهم ما يلزمهاش تكون على حساب الآخرين. الشرعية نتاعهم ما تتقواش على خاطرهم دخلوا الحبس. دخلوا الحبس على خاطر كلمة الحرية تتقال من عند الناس الكل على خاطرهم ناضوا. والشرعية نتاعهم شرعيتهم تجيب شرعية الثورة اخويا العزيز. الشرعية نتاعهم ما تنجم تكون عندهم حق باش يقولوا الا على خاطرهم يخموا على مصلحة الجميع، على مصلحة البلاد، على مصلحة الشعب، وما يقعش اقصاء من طرفهم هما للاخرين، خاطر هما كانوا سوجي دو مارجيناليزي. Il faut pas qu'ils commencent à marginaliser les autres pour le moment. Voilà. Justement, c'est la démocratie, c'est respecter la minorité. Justement, il faut pas consommer كما قال اسمه. consommer la démocratie. هو توا حبيبي باش نتارجع يقولوا بعد. هو توا ثورة ما تنجم تتبنى الا مع الناس، يا ربي ما تنجمش تتبنى مع الناس اللي كانوا يطيحوا، ما تنجمش تتبنى مع ناس كانوا يهدموا اخويا العزيز. ما فيش نقاش. التاريخ يخدم خدمة. نكمل ونحكي. التاريخ يخدم خدمة. ثم عباد خدموا قبل ناضوا تحركوا قبل جيتي انتيكي دون لا ديستركسيون. معناتها مالجري وبونجري بامبورت لو بروبليم. التاريخ تو يعيد معناتها يعطي له. توا خلي البلاد تتبنى مع الناس اللي من الاول بكل اعطاوا رواحهم لتغيير البلاد، اعطاوا رواحهم باش تتحسن البلاد. ياخذوا هما الاولويه توا بصراحه ياخذوا هما الاولويه توا. مش معقول انت قبيله مثلا معناتها تبني وتحط يا جوره انت تحط